فيلمنا بيبدأ مع مجموعة من البحارة وهم بيحاولوا يوصلوا لمركب عايمة في نص البحر وعليها جثتين، واللي بيكونوا شاب وبنت ميتين ومعاهم طفل عايش. وبتاخد واحدة من المسافرين الطفل واللي اسمها ميسيس هارجرايفر، وبيكون عندها بنت كمان صغيرة. وبيبقى مرض الكوليرا انتشر بين البحارة، وبيبقى مرض معدي وخطير اللي بيتصاب بيه بيموت. وبيكون القبطان خايف على ميسيس هارجرايفز واللي جوزها بيكون اتوفى من قريب، وبيقرر انه يخليها تنزل من السفينة وتحاول توصل بمركب النجاة لأي مكان. وبتتعصب هارجرايفز اللي بتقول له انها سافرت كتير وقابلت كل انواع الحشرات والفئران والفيروسات اللي ممكن تموتها، لكن القبطان بيقولها ان الوضع مختلف لانه مرض الكوليرا. وبتتصدم هارجرايفز وبتسمع كلامه، وبتاخد بنتها واللي بيكون اسمها ليلي مع الطفل اللي لقيته في المركب وبتسميه ريتشارد، وبيكون معاهم بحار عشان يجدف بيهم لمكان امن. وبتعدي الايام وبيكون الاطفال هيموتوا من الجوع والعطش والتعب، فبتطلب هارجرايف من البحار انه يدي الاطفال ميه ومش مهم هي، لكنه بيرفض وبيقول لها انهم مش معاهم ميه كتير. وبيزيد عطش الاطفال وعياطهم، وبيتعصب البحار لدرجه انه بيقول لها انها ممكن ترمي الطفل لانه مش ابنها وترضع بنتها، لكن بنتها بتكون كبيره ومحتاجه تاكل وتشرب. فبيقول لها انها لو ما سكتتش هيرميهم في البحر، وقبل ما يقرر يقتلهم بتمسك السلاح اللي بيصطاد بيه السمك وبتقتله وبترميه في البحر. وبتفضل لوحدها على المركب في نص البحر مع الطفلين لحد ما بتشوف جزيره من بعيد، وبيوصلها قوه الموج لحد الشط، وبتعيط من الفرحه وبتحاول تعمل بيت عشان تنام فيه مع الطفلين، وبتلاقي ميه واكل وبتكون مبسوطه جدا. وفجاه بتقوم عاصفه شديده، وبتحاول هارجرايفز تحمي الطفلين على قد ما تقدر، وبتمشي بيهم بعد العاصفه لانها لازم توصل لمكان امان. وبتلاقي مكان جميل، وفجاه بيشوف ريتشارد بيت صغير وبيقول انه بيته وبيجري عليه، وبيفضل يدور على مامته فيه، وفي الاخر بيقول انها مشيت، وبتطبطب هارجرايفز عليه وبتحاول تواسيه. وبتقرر هارجرايفز تعيش في البيت ده، وبيتاقلموا على حياتهم الجديده. وبتبدا هارجرايفز تصطاد من البحر وتقطف الفاكهه من الاشجار وتجمع الميه من البحيره كل يوم. وبيبقوا قاعدين على الاكل، وبيفضل ريتشارد يحدف الاكل على ليلي واللي بتقعد تعيط، فبتزعله هارجرايفز وبتقوله انه لازم يبقى متحضر، وان مش عشان احنا في جزيره مهجوره يبقى نعيش زي البدائيين. وبيكبر ريتشارد وليلي مع بعض وبيكونوا صحاب، بس عدوانيين شويه لان ريتشارد دايما بيضايق ليلي. وبيقدر ريتشارد يصطاد الحيوانات بدل هارجرايفز واللي مش بيكون عارف انها مش مامته. وبيفضل ليلي وريتشارد يسالوا مامتهم على حاجات غريبه زي ليه جسمهم مش شبه بعض، وبتبقى هارجرايفز هتتجنن من اسئلتهم الكتير، بس بتحاول تجاوبهم على كل الاسئله. وبتقول لليلي انها هتكبر وشكل جسمها هيتغير وهتبقى جميله، وبتقول لريتشارد انه هيبقى عنده عضلات ودقن وهيكون وسيم جدا، وبتفهمهم يعني ايه جواز واتنين قرروا يعيشوا مع بعض. وبتتكلم مع ليلي انها لما تكبر ممكن تحمل، وان عندها مكان في بطنها تقدر بيه تحمي ابنها وتخليه ياكل ويشرب وينام. وبيركب ريتشارد وليلي المركبه الصغيره بتاعتهم واللي بيكونوا بيستخدموها في الصيد، وبيربطوا المركبه في حجر وسط البحر، لكن بتفلت المركب من غير ما يحسوا، وبيلاقوا سمكه قرش جايه ناحيتهم وبيخافوا جدا. وبيحاول ريتشارد يقتلها بالرمح بتاعه لكنه بيفشل، وبيعوموا بسرعه ناحيه المركب وسمكه القرش وراهم، وبيوصلوا على اخر لحظه. وبتكون هارجرايفز قلقانه جدا وبتدور عليهم وبتشوفهم، فبتسحب المركب بيهم وبتقول لهم يبعدوا عن الاماكن اللي فيها قروش. وبيقعد ريتشارد وليلي مع هارجرايفز وبيغنوا سوا وهم مبسوطين، وبيبقوا بيعملوا كده في ايام معينه بتبقى عيد بالنسبه لهم. وفجاه بيقع السقف عليهم بسبب المطر الشديد، وبتصلحوا هارجرايفز لكن بيجي لها برد وبتتعب فتره طويله وبتحس انها هتموت، فبتقول لهم انها لو ماتت هتفضل تحرسهم، وبتفهمهم معنى الموت والمفروض يعملوا ايه اول ما تموت، وبتوريهم المكان اللي نفسها تدفن فيه. وبتقول لريتشارد انها مش مامته الحقيقيه، وبتموت هارجرايفز فعلا، وبيدفنها ريتشارد وليلي وهم بيعيطوا لانهم بقوا لوحدهم. وبيكبروا هما الاثنين وبيفضلوا يعملوا كل حاجه علمتها لهم هارجرايفز، زي انهم يحتفلوا بالاعياد ويلعبوا ويكونوا معتمدين على شكل القمر في عد السنين، وبيلعبوا سوا لعبه البيض الملون، وبيخبي كل واحد فيهم البيض في اماكن مختلفه، واللي يلاقي اكبر عدد بيبقى هو الكسبان وبياخد جايزه. وبتكسب ليلي في اللعبه وبياخدها ريتشارد بالمركب عشان يجيب لها الجايزه بتاعتها، وبيفضل في الميه وقت طويل وبتقلق ليلي عليه جدا، لكنه بيقدر يجيب الصدفه اللي عايزها وبيديها ليلي اللي بتفتحها، وبتلاقي لؤلؤه وما بتكونش فاهمه قيمتها لكنها بتكون مبسوطه جدا بيها، وبتكون عايزه تحطها في شعرها. وبتسال ريتشارد عن رايه لكنه بيقول لها انه مش مهتم خالص، بس في الحقيقه بيكون مهتم. وبتدخل ليلي جوه عشان تبص على نفسها في المرايه، وبيبقى ريتشارد بيحب يتسابق كل يوم مع سمكه القرش اللي لو سبقته هتاكله اصلا، وما بتكونش ليلي فاهمه هو ليه بيعمل كده وانها حاجه خطيره، فبيقول لها انه بيحس احساس حلو. وبنفهم ان ريتشارد بيمر بفتره الشباب اللي بيحبوا يعملوا فيها حاجات خطيره، وبيقول لها ريتشارد ان نفسه يرجعوا يلعبوا زي زمان ويتسلوا بوقتهم، فبترقص مع ليلي وبيفضلوا يغنوا وهم مبسوطين. وبسبب التغييرات المزاجيه اللي بتحصل لهم بتتخانق ليلي مع ريتشارد وبيسيبها لوحدها بعد ما بيقول لها انه هيريحها منه خالص ويروح الناحيه الثانيه من الجزيره. وبتتعصب ليلي وبتقول ان مامتهم كانت موصياهم ما يبعدوش عن بيتهم في الليالي القمريه، لكنه بيقول لها انها حتى مش مامته الحقيقيه ومش هيسمع كلامها، وبتزعل منه وبتقول له انها ربته كانها مامته الحقيقيه، لكنه مش بيسمع لها وبيقول لها انه من النهارده يعمل اللي هو عايزه. وبيمشي ريتشارد لوحده في الغابه وبيلاقي مكان مليان بالهياكل العظميه والجماجم المتعلقه وبتوع الهياكل، وبتعمل صوت
صوت قوي، وبتيجي قبيله همجيه شكلها غريب ناحيته، وبيخاف منهم ريتشارد فبيضطر يحط طين من الارض على جسمه عشان محدش يشوفه وبيستخبى. وبتبقى القبيله بتعمل طقوس غريبه وبيفضل ريتشارد يتفرج عليهم، وبيكونوا بيعبدوا اله معمول من طوب وبيولعوا نار حواليه وبيقدموا له قرابين، وبيفضل ريتشارد مراقبهم لحد ما بيتبقى واحد فيهم وبيروح له ريتشارد وبيكون عايز يقتله لكنه بيرجع في كلامه وبيمشي. وبتبقى ليلي قلقانه جدا على ريتشارد اللي بيرجع وهو متبهدل وخايف وبيحكي لها اللي شافه، وبيتفقوا ما يتخانقوش تاني ابدا، وبيقرروا يتجوزوا زي ما مامتهم قالت لهم، وبيعملوا خواتم من الخشب وبيلبسوها لبعض وبيكونوا مبسوطين جدا، وبيقضوا كل اوقاتهم سوا وهم بيلعبوا وبيعوموا وبيصطادوا. وفجاه بتشوف ليلي سفينه وبتكون مامتهم معلماهم انهم لو شافوا سفينه هيعملوا اشاره بالنار عشان تشوفهم، بس بتكون ليلي خايفه يطلعوا همجيين زي اللي موجودين في الجزيره، فبيحاول ريتشارد يبص عليهم بالمنظار بتاعه عشان يتاكد، وبيلاقي مركب نزل من السفينه وبيقرب ناحيتهم، وبيقول ريتشارد ان في ست موجوده في المركب، وبتفرح ليلي جدا اللي بتكون نفسها تشوف ست زيها. وبيروح ريتشارد وليلي للناس الغريبه واللي بيفكروهم ما بيعرفوش يتكلموا زيهم، لكن هارجرايفز بتكون معلمهم الاتيكيت وازاي يتكلموا مع الناس بتحضر، وفعلا بيسلم ريتشارد وليلي عليهم باحترام، وبيسالوا القبطان على بدلته واللي شكلها غريب عليهم هل هو مخنوق بسبب الكرافته اللي لابسها، وبيفضلوا يلمسوا بدلته، وبيقول لليلي انها لازم تغطي نفسها وانه هيجيب لها بنت تقعد معاها، وبيسال ريتشارد واحد منهم عن السلاح اللي معاه وبتكون بندقيه لكن بيفكرها سناره بيصطاد بيها، وبتنزل بنت القبطان واللي بيكون اسمها سيلفيا، وبتكون ليلي مستغربه لبسها وبتديها سيلفيا حزام من لبسها عشان تحتفظ بيه، وبتدي واحد كمان لريتشارد وبتكون مفكراه اخوها، لكن ليلي بتقول لها انه جوزها، وبيستغربوا جدا انهم عارفين معنى الجواز. وبتفضل سيلفيا تبص لريتشارد وبيبان انها معجبه بيه، وبيتغدوا كلهم مع بعض وبيعجبوا باكل ليلي جدا واللي بيكون من انفض البحر وحيوانات غريبه. وبتسال سيلفيا ريتشارد وليلي لو بيحسوا بالملل وهم قاعدين لوحدهم طول الوقت، وبيسالها ريتشارد يعني ايه ملل، فبتقوله انه لما يكون مفيش حاجه تعملها طول الوقت ده الملل، لكن ريتشارد وليلي بيكونوا مبسوطين في حياتهم وما بيحسوش بملل. وبنشوف واحد من البحاره وهو بيبص على اللؤلؤه اللي في شعر ليلي وبيبان انه ناوي على الشر، وبيجيب القبطان هدوم لريتشارد وليلي وبيكونوا منبهرين جدا باللبس، وما بيكونش ريتشارد عارف يلبس هدومه كويس وبيلبسها بالعكس، وبتستغرب ليلي من الميك اب وشكل اللبس والزراير والفرشه وبتبقى عايزه تجرب كل حاجه، وبتقول سيلفيا ريتشارد ان شكله وسيم بالبدله وبتكون بتغازله بس هو بيكون مش فاهم. وبينزل ريتشارد وليلي مع البحاره في الجزيره، واول ما بيشوفوا البحر بيقلعوا هدومهم وبينزلوا على طول زي ما هم متعودين، وبيكون الكل مستغرب. وبيقعدوا بالليل مع سيلفيا واللي بتسالهم بيعملوا ايه بالليل، فبيقول لها انهم بيعدوا النجوم وبيرقصوا وبيغنوا، وبيقوموا يرقصوا قدامهم وبيبقى رقصهم طفولي جدا، وبتتريق عليهم سيلفيا وبتقول لهم ان ده مش رقص الناس الكبيره، فبتقول لها ليلي توريها الرقص بتاع الكبار، بس سيلفيا بتسيبها وبترقص مع ريتشارد وبتخليه يبوسها، وبتتضايق ليلي جدا وهي شايفه ريتشارد وهو مبسوط وبيرقص مع واحده غيرها، وبتسيبهم وبتمشي وهي زعلانه، وبتقول سيلفيا عليها انها قليله الذوق وبتخلي ريتشارد يكمل معاها رقص. وبتتكلم ليلي مع ريتشارد بالليل وبتقول له انه قال لها ان عمره ما هيأذيها، فبيقول لها ان هو فعلا ما اذاهاش، لكنها بتقول له انها لما بتشوفه بيبص لها بتتأذي، فبيقول لها ريتشارد انها مختلفه عنها، فبتتضايق ليلي منه وبتزعل جدا، فبيقول لها انه بيحب يكسر القوانين زي ما راح للجانب التاني من الجزيره او وهو بيلعب مع القرش، هو حابب يتعرف على ناس تانيه غيرها، وبتقتنع ليلي اللي بتكون متضايقه جدا برضه ومش عارفه تقول ايه. وفي تاني يوم بتجرب ليلي المكياج بتاع سيلفيا وبيكون شكلها مضحك جدا، وبيتريق عليها ريتشارد وبتتضايق ليلي اللي بتقول له انه بيعجبه على سيلفيا لكن ما بيعجبوش عليها، فبيحاول تخليها تفطر لكن ما بتكونش عايزه وبيفكر انها تعبانه، وبيبقى دي اعراض الحمل، وبتناديه سيلفيا عشان يعلمها الصيد، فبتزعل ليلي لانها مش عارفه تقضي وقت مع ريتشارد زي الاول، وبتروح ليلي عشان تستحمى في البحر وهي زعلانه، وبيبقى نفس الشخص اللي شاف اللؤلؤه اللي معاها قاعد بيتفرج عليها، وبتبقى سيلفيا مع ريتشارد في البحر وهي مبسوطه وبتحاول تقرب منه، لكنه بيكون بيفكر في ليلي، وبيقول لسيلفيا انه مش عايز يأذيها، فبتقول له انهم مش متجوزين بجد وان شويه كلمات ما تحسبش جواز، لكنه بيقول لها انه جواز من وجهه نظره، وبتقول له انه يعمل اللي قلبه بيقول عليه، فبيقول لها ان ليلي هي فعلا قلبه، وبيقوم من جنبها وبيجري يدور على ليلي. وبنروح لليلي اللي بتطلع من البحر، فبتلاقي الراجل واللي بنعرف ان اسمه كوبنلاند وهو مستنيها وبيسالها على اللؤلؤه، وما بتكونش ليلي فاهمه هو بيتكلم عن ايه، فبيقولها على شكلها وبتقول له انها في البيت، فبياخدها غصب عنها وبيخليها تدور في البيت، واما بيلاقيها ما بيكونش عايز يسيب ليلي وعايز يغتصبها، وفي نفس الوقت بيدخل ريتشارد وبيتخانق معاه، لكن الراجل بيكون قوي وبيقدر يزقه وبيضرب عليه بالبندقيه وبتيجي في دراعه، بس ريتشارد بيكمل خناقه وبيضربه وبيقدر يمسك البندقيه لكن ما بيكونش عارف يستخدمها ازاي، فبياخدها الراجل منه، وقبل ما يضرب عليه نار بترمي ليلي هدومها على عينه فما بيشوفش، وبيستغل ريتشارد الموقف وبيقدر يضربه، لكن بيقعوا هما الاثنين من البيت، بيكون كوبنلاند هيقتل ريتشارد، لكن باقي البحاره بيسمعوا صوت صريخ ليلي وبينقذوا ريتشارد، لكن كوبنلاند بيكون مصمم انه يقتله وبيجري وراه للبحر، وبيشوف ريتشارد سمكه قرش وبتجيله فكره وبيقوم ناحيتها، لكن بيكون متدرب انه يكون اسرع منها وبيقف على حجر وسط البحر، وبيستنى كوبنلاند
اللي بيكون مصاب وبينزف دم، وده اللي بيجذب سمكه القرش ناحيته بسهوله وبتقتله. وبيرجع ريتشارد الليلي وبيقول لها ان القبطان هيرجع بالسفينه الفجر، لكنها بتقول له انها حامل وانها عايزه تربي ابنها هنا بعيد عن الشر والقتل والاسلحه اللي شافتها من الناس اللي جايين من الحضاره. فبيفرح جدا وبيوافق يفضلوا عايشين في الجزيره، وبتمشي السفينه اللي كانوا مستنيينها من سنين.